السلام عليكم، معكم toujours boutique نهال. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. toujours خواتاتنا، toujours جديد، toujours قلاش. بسم الله ما شاء الله. toujours خواتاتنا نذكروا l'adresse تاعنا، رانا في مسغاليم في صالامة، حدا la pharmacie بريكي، حدا la poste جديدة. بسم الله ما شاء الله. deuxième magasin تاع العباءة toujours متواجد في صالامة، حدا la pharmacie بريكي، حدا المحل تاعنا الاول. toujours العباءة والجديد والقلاش اخواتاتنا. العباءة تاع العيد راهي متوفرة. بسم الله ما شاء الله. troisième magasin تاعنا en plein centre-ville في les arcades حدا سنوسي مول المعان. خواتاتنا max de partage، طلعونا live، les commentaires شابين مانيش قاع نشوف فيهم، j'aime باش نوريكم كاع جديد اللي دخل تاع اليوم. بسم الله. والقلاش هذا فيه خدمة هكا في الصدر، في الكتاف، في les manches، en même temps تاني خدمة في الظهر. توصيل خواتاتنا 58 ولاية، عندنا توصيل داخل الولاية. نرسلك مع كازيتور ولا مع ياليدين. مرحبا بالجميع. طلعونا live، les commentaires، يا الخدمة، la finition، القلاش، اللهم بارك وزيد في ذلك. السلام عليكم شيرات، طلعونا live، كاين des modèles شابين دخلوا اليوم. كاين قلاش تاع خواتاتنا، و بمناسبة رمضان والعيد ان شاء الله يومين جديد يومين قلاش. وغدوة ان شاء الله تاني كاين des lives شابين بزاف وبالقلاش ان شاء الله. غادي نوريكم غير حاجة متاع غدوة. غدوة ان شاء الله المغرب يتكلم. هذا كلشي عامة، هذا كلشي مغرب به la ceinture تاعه بالقلاش. هذه نديروها غدوة ان شاء الله. يلا نطلعو. وراهم يطلعوا. هاي max de partage والقلاش. خواتاتنا قفطان في الشباب في القلاش، هذا local. بسم الله ما شاء الله. كيما ال blanc اللي راه لابسه المارك. كيما ال blanc اللي راه لابسه المارك. بالكريستال اللي راه بجسمه. ايوا والقلاش. يادرا في ال orange بال bleu. به ب la ceinture خدمة vraiment متقونة، كلشي امن تاني. déjà ال vert تاعه وال bleu ما قعدوش، حطيناهم ما لحقوش لل live. ما les couleurs تاعها vraiment روعة. يا خواتاتك شنو نقولوا لكم؟ les commentaires عجبيني. ال prix تاعها داير 1,100,000. صحة فطوركم الشيرة، طلعونا ال live. vraiment كلوش، خدمة في les manches، خدمة في الصدر، وفيه en même temps خدمة في الظهر. وجاي تاني évasé. يضرب كلش. بسم الله ما شاء الله. خواتاتنا اللي دخلوا معنا في ال live دروك toujours عندنا la livraison 58 ولاية، وعندنا توصيل داخل الولاية. نسلك مع كازيتور. ولا مع ياريتي. اختي دير capture d'écran، ترسل لي في الواتساب ولا في الفايبر، confirmer لها la commande ان شاء الله. فيرسينا في CCP ونرسل لها صوالح حتى باب الدار ان شاء الله. Numéro téléphone 07 71 24 24 16، وال numéro الزوج 07 05 58 37 12 13. والقلش بإذن الرحمن يومين جديد ويومين قلاش. ال prix تاعها داير 580. Le prix تاع هذا ال grenat داير 580 شيرات. مرحبا بكم. كاع حاسبيني حوريه، انا ماشي حوريه الشيرات. حوريه خازنه، حوريه هذه خازنه، وهذه نجاة. خواتاتنا des motifs vraiment روعه. والقلاش به ب la ceinture تاعه، فيه bleu nuit تاعه، فيه jaune même سنة jaune راه دار فيهم، كاين des couleurs لي vraiment سنة راهم الحمد لله، des couleurs flashy راهم à la mode، خواتاتنا راهم يبغوها. فيه des couleurs روعة، بيه ب la ceinture تاعه، la ceinture تاعه منه ليه على حساب le tissu تاعه. صحاب جلالي بغدو غير يقراو ال live ان شاء الله. غدو راه كاين live يقعد في ال suspense العالمية غدو ان شاء الله باذن الله. ما تراطوش ال live تاع غدوه شيرات، كيما قال غدوه يصبح ويفتح ان شاء الله. حنا رانا متحمسين. انت غادي تبدي على الشوك والله العظيم متحمسين. ما قال حليتي السلعه وشتيها؟ واه شفتها ومازال هاك، مازال هاكا suspense كاين. En même temps تاني في المغرب ان شاء الله ربي غدوه كاين live في الصباح تاع المغرب، في الجلابه deux pièces، جلابه une pièce، les caftans كاين غدوه خير ان شاء الله. وكل خطره في المغرب نحط لكم des motifs جدد. شوف في les caftans عندنا plusieurs motifs. هذا ال prix تاعها داير 420. عندنا بزاف les motifs في الجلابه فوق القفطان ما نطيقوش نحطوهم كاع. كل خطره نحط لكم des modèles جدد ان شاء الله. ولي تعجبها اختي حاجه مرحبا. هذا داير 420 blanc. هذا 420، هذا 1 مليون 100، وهذا 580. هذا اللي داير هكا في ال grenat. هذيك الاولى اللي كنا حطيناها اليوم les couleurs تاعها vraiment كملوا ويعاودوا يتوفروا غدوه ان شاء الله. فيها ال vert تاعها، فيها noir شابه وال gris، وفيها 3 couleurs اخرين ثاني يرفدوهم ما قعدوش كاع خواتات، ويعاودوا يتوفروا غدوه ان شاء الله. معشوقة الجماهير، معشوقة الجماهير. هذه القلاش والقلاش والقلاش، فيها couleur تاعها الاول، couleur زوج، ما فيها خدمة ما في ال manche، وخدمة بزاف grenat vert pistache، vert royal، beige، noir، وال vert كات. ياسين وري لهم ال vert اللي دخلت اليوم جديدة جاية معمرة في الدار، وريها لهم. شابة هادي عجبتني. ال prix تاعها دايرة 200. من دروك يعيطوا على ال live تاع غدوه تاع الجناب. تحمسوا ياسين، تحمسوا. غدوه كاين قلاش. Restez branchés شيرات. يا درا جديد. شابه. grenat. يا درا الفات كي داير. Vraiment des motifs روعة، simple، classe، بسم الله ما شاء الله. كملين قرايتهم هذاك ال orange الله يبارك. Prix تاعها دايرة 200 mille. اللهم بارك. وزيد في ذلك. فاطمة بن دحماني، لا راكي على هادي اختي دايرة 580، جاية معمره في الظهر تاني. روزا شنو نقول لك حبيبتي؟ خواتاتنا بدعية vraiment simple وشابه بزاف. عشاق ال simple. فيها crème، ال rose، grenat، ال vert، ال bleu، bleu nuit وال orange، كاع les couleurs روعه. ال prix تاعها دايرة 180 180 الف. يوميا قلاش خواتاتنا، يوميا قلاش، يوميا جديد. Max de partage. غدوه ان شاء الله باذن الرحمن كاين live ولا زوج، aucune idée، mais راه كاين des lives ان شاء الله بدا سلعه جديدة. وغدوه ان شاء الله قارعوا المغرب. هذا غير motif من les motifs. قولي لهم حبه جلابه ياسين، راهم يقولوا على الجلابه. راه كاين des motifs تاع الجلابه vraiment روعه. راه كاين هكا في deux pièces، خليها غدوه ان شاء الله يشوفوها محدة. هم غير يهضروا عليها. هذه في deux pièces وكاع. هذا في السيرون مغربي في deux pièces، بسم الله ما شاء الله. والمغرب ان شاء الله chaque deux trois jours ان شاء الله ربي نحط لكم des motifs جدد تاع العيد اللي يفرحوا به خواتاتنا ان شاء الله. ان شاء الله. صحة سحوركم، ليلة سعيدة.